هاي جرة غاز، بدل ما يبعتوا لنا غاز عم يبعتوا لنا مي. حق الجرة 700 ورقة، وبقولوا لنا وفي أزمة على الغاز، وبغشونا وبيبعتوا لنا مي. هاي قنينة مي، هاي قنينة غاز، هاي ما نحن فيها مي. زلمة فقير تدين حق الجرة، واخر شيء ضحكوا عليه اعطوه اياها كلياتها مي، وهاي المي كلياتها منا. الله يهداك. لهون واصل المي. هاي المي كلياتها منا. تاريخ 12/1. 12/1/2012 حمص. الله ينعلك يا بشار ويلعن حاشيتك. مي عم يعملنا مي. الله لا يوفقك يا بشار، عم تبعت لنا مي. هلا معبو غاز. شقد الساعة؟ شقد الساعة؟ 2:30. الساعة 2:30، لهلا ما جابوا الكهرباء، صار لها من بكير. مي ما في غاز. لا مي، لا كهرباء، لا غاز، عم يبعتوا لنا المي بجرار الغاز. الله لا يوفقك يا بشار.